أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا، وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. بحق محمد وآل محمد. الله الله. ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده، واستفانا من بريته، وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا أسمع السامعين، ويا أبصر الناظرين، ويا أسرع الحاسبين، ويا أرحم الراحمين، ويا أحكم الحاكمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا، وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. بحق محمد وآل محمد.
الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ما شاء الله لا قوة إلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ما شاء الله لا قوة إلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا
به خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ما شاء إلا
لك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ما شاء الله لا قوة إلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة
من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ما شاء الله لا قوة إلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر. اللهم إن أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني مما أنا فيه. الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ما شاء إلا بالله.
سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أهمني الحمد لله الذي خلقنا من نوره بيده واستفانا من بريته وجعلنا أمناه على خلقه ووحيه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا أسمع السامعين ويا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحاكمين